في علاقه دايما في اي لغه برمجه ما بين الليست وما بين السترينج. هنا في البايثون انت تقدر تحول الليست لسترينج وتقدر تحول السترينج لليست والعكس. طيب تعالوا نروح للايدل ونشوف الكلام ده على الايدل بتاعنا بشكل عملي. زي مثلا انا عندي هنا string هيساوي I love CS ونقفل السترينج. فS هو السترينج ايه؟ I love CS. لو انا قلت list of S، شايف الريتيرن هو عباره عن ايه؟ كل كاركتر لوحده، الاي والسبيس اللي ما بين الاي وعلامه اصغر منه واصغر منه 3 والسبيس والسي والاس. طبعا الليست دي انت ممكن مثلا تعملها اسوسيشن، يعني ممكن مثلا تقول هنا x بتساوي list of S، فالاكس بقت خلاص هي ليست، الاليمنتس اللي فيها هي كل كاركتر في السترينج اس الون. طيب عندنا برضو فانكشن اسمها split، بس split دي اسوسييتد مع السترينج s دوت split. هنا بقى بتعمل ايه؟ هنا انت بتبص لها بارامتر، البارامتر ده هو الفاليو اللي عندها السترينج هيحصل له سبليت وينتج عنه ليست. طيب سي مثلا احنا عندنا دلوقتي هنا I love CS، فهنخلي الاليمنت ده علامته الاصغر منه. المفروض الريتيرن هيبقى ايه؟ هيبقى عباره عن ليست من 2 elements، اول element منهم I مسافه والاليمنت الثاني هو ايه؟ 3 مسافه CS. انا هنا حولت string لليست، سواء فردت كل الاليمنتس بتاعته او سواء عملت سبليت وقسمته. طيب دلوقتي بقى احنا عايزين نعمل العكس. يعني ايه؟ يعني انا عندي دلوقتي ليست اوف كاركترز عايز اعمل لهم كونكاتينيت جوه سترينج واحد. الكلام ده بيحصل بفانكشن اسمها دوت جوين. سنجل كوتس بتحط جواهم الحاجه اللي انت عايز تكون ما بين كل اليمنت والتاني، دوت جوين، وبتباصي الليست اللي موجود فيها الاليمنتس اللي انت عايز تعمل لها كونكاتينيت. طيب دلوقتي مفيش اي حاجه بين السنجل كوتس ده، فايه اللي هيحصل؟ ان الاليمنتس دي هتبقى عباره عن سترينج واحد بدون اي فواصل بينهم زي ما احنا شايفين دلوقتي كده ABC. طيب انا عايز اضيف وسطهم وات ايفر اللي انا عايزه، بكتبه بين السنجل كوتس زي كده. لو انا سي مثلا عملت اندرسكور دوت جوين ال اي اندرسكور بي اندرسكور سي، سي مثلا حطيت هنا استريك دوت جوين ال اي استريك بي استريك سي. جوين هي مش اي حاجه غير انها بتجيب الاليمنتس اللي جوه الليست تعمل لهم كونكاتينيت وبتخلي بين كل اليمنت والتاني ما هو بين السنجل كوتس اللي قبل الدوت جوين. طيب تعالوا كده نكريت list of elements 1 5 -3 20 4 9. انا عندي دلوقتي list مكونه من integer elements عددهم 6 ومش مترتبين. طيب لو انا مثلا قلت sorted L، ايه اللي حصل؟ رجع لي ال معمول لها سورت من الاصغر للاكبر. طيب ايه اللي حصل لها؟ ايه بقى؟ ما اتغيرتش. ليه؟ ما حصلش هنا موتيفيشن، هو هنا خد كوبي من ال وعمل منها نيو فيرجن، الفيرجن ده مترتب ورجعه لك. حضرتك انت عايز تستخدمه في فاريبل، اوكي خلي مثلا اكس بيساوي سورتد ال، فالاكس خلاص بقت فيها الليست اللي انت عايزها، انما ال نفسها ما اتغيرتش. طب لو انا عايز اموتيويت ال، يعني انا عايز اعمل سورت ال وفي نفس الوقت ال تتغير، بكل بساطه تيجي نعمل ايه بقى هنا؟ ال دوت سورت. شوف قيمه ال دلوقتي حصل لها سورت، اتغيرت، حصل لها موتيويشن. نفس القصه برده لو انا قلت ال دوت ريفيرس، جبت قيمه ال، نفس الاري اتغيرت وبقت ايه؟ مترتبه بطريقه ريفيرس، بقت مترتبه من الاكبر ايه للاصغر. اللي انا عايز اقوله ان الليست من اقوى التولز اللي موجوده جوه البايثون، مفيش برنامج كومبلكس يخلو من الليست. الاوبريشن على الليست كتير جدا، صعب ان احنا نحصرهم في فيديو واحد. اللينك اللي موجود في الفيديو ده هو من الدوكيومنتيشن بتاعه لغه البايثون نفسها، تقدر تلاقي فيها كل الفانكشنز اللي تقدر تعمل بيها اوبريشنز على الليست والتوبلز وكل انواع الداتا ستراكشرز اللي احنا اتعلمناها وهنتعلمها لسه مع بعض.